الان السادة الولاة والسادة العمال هما هنا والجنرالات وكل الاجهزة والسيد الباشا طلع الصباط ورؤساء الدوائر، المهم كلشي مجند. وفي نفس الوقت الجماعة سخرت جميع الامكانيات. الشركة النظافة نزلت من جوج ديال حنا خدامين البارح، حيت باش دخلوا لنا الشاحنات دخلوا على واحد المنطقة ديال السواكين بواحد الصعوبة وجاو معطلين. وفي نفس الوقت العمال باقيين مشاعتين، باقيين دابا كيلتحقوا، كاين صعوبة في الرجوع ديالهم هم الموظفين. ولكن في نفس الوقت الان راهم التحقوا، مشكورة العمالة وفرت لهم الاغطيه ووفرنا لهم الماكلة ووفرنا لهم هذا. اذا كاين واحد الى بغيت تقول واحد التعاون على الجميع. ودابا الشركة ديال التوزيع نزلت، جابوا 20 شاحنة اللي كتسوف ديك الاوحل واللي كترش الماء كتغسل، ديال مراكش، دار بيضاء، الرباط. المهم 20 سهريج من الحجم الكبير كما لاحظتم في الشارع. وفي نفس الوقت كاين مواكبة دابا، هاد الدائرة المقاطعة مفتوحة دابا، غادي يجي mobilisation باش الا كانت شي حاجة مستعجلة. كاين الناس اللي باش يمشوا للعمرة، كاين الناس اللي ماشيين للخارج ال passeport ديالهم في الدار، كاين اللي عندهم الحالس غادي تاخذ معاهم اجراءات استثنائية. وفي نفس الوقت كاين عاوتاني اطراف اخرى اللي كتواكب معنا. الانعاش ديال العمالة نزل بواحد 300 يد عامله راه معنا من الجوج ديال اللوح حنا كنشطبوا. العودة في اقرب وقت ممكن، لن يبقى للعودة قد من هنا لهنا مده قصيرة جدا، باش ما يبقاوش يقولوا الناس 3 شهور وشهرين. سمعت شي واحد كيهضر كيقول شهرين وثلاث شهور، راه حشومه. الانسان يتكلم بدون علم بدون معطيات ويبقى يخوفنا، لا غير معقول. خصنا دائما نحاولوا نساهموا في الاستقرار النفسي ديال المواطنين، راه مساكين محنين مزيله وفي طنجه وكذا. دابا كاين اللي مسكين ما بقالوش باش يخلص كرا، كاين اللي ما بقالوش باش يشري الماكلة. ولكن كنشكر المغاربة على التلاحم والتضامن ديالهم. الان كنشوف كاين تضامن جمعيات المجتمع المدني والسلطات، الكل الان ينخرط في هذا العمل باش يرجعوا هاد الناس بسلام. ونحن في انتظار ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا الان كنردوا الاناره، الشركة كترد المواقن، وحنا كنستعدوا الضوء ديال الاحياء ديال الاناره العمومية. الماء عملوا تحليله واش تخلط في شي حاجة قبيحة ولا كذا باش يجي المواطن. المهم المواطن خصو الماء والضوء وعيطنا دابا الان مولين البومبه ديال l'essence اللي هما في خرجات الشاون وخرجات طنجه باش يجوا يحلوا. وكاين بعض المخابز اللي غادي يجوا يلتحقوا، ومولين اللحم يلتحقوا، مولين فران يلتحقوا، البنكات يلتحقوا، كل المؤسسات اللي هي قريبا هادو غادي يكونوا عندهم السباقيه باش المؤسسة ينظفوها، يصاغب ديك l'ordinateur، يربط ديك ال système ديالو، لان عنده شوية الوقت. اما السكان مجرد اشارة، راه الحافلات راه في العوام راه واقفين وفي العرايش وفي طنجه. مشكورة وزارة الداخلية، ال train غادي يكون عاوتاني راه اشارة. نقول للاخوان يصبروا، راه ماشي عداوهم وسمحوا فيهم، راه الدولة باقا قائمة وفي الانتظار ديالهم ومواكبه معاهم ومتبعه معاهم.